ياسين صابر، donc le personnage هذاك اللي هو شامي، ما نعرفوش عراقي ولا لبناني ولا سوري ولا. Donc voilà, c'est ma première expérience في السينما، mon premier long métrage، و يظهر لي c'est معناها c'est un film différent quand même معناها. نتاعك كيفاش حضرت له؟ كي قريت السيناريو، est-ce que حسيت روحك قلت tiens هنا نلقى روحي، ما حسيتش الدور اللي بعيد بعيد شوية على ال personnalité نتاعك؟ كيفاش؟ هو من ناحية بعيد، بعيد برشا على ال personnalité نتاعي، معناها c'est un rôle très composé و surtout le souci نتاع اللهجه، لانه باش تمثل اول مرة وبلهجه ماهيش نتاعك، c'était un peu dur. Bon، عطاني سي الفاضل السيناريو، حكينا برشا على ال personnage وحاولت انا باش نحضروا à ma manière، معناها حاولت نزيدوا نقربوا le plus possible من روحي، من شخصيتي. خدمت على اللهجة éventuellement باش حاولت، ان شاء الله كانت معناها وصلت لكم correcte، خاطر حاولت اني نخدم على اللهجة مليح باش تظهر crédible. Personnage ما يظهرش ياسر في الفيلم، c'est vrai، mais من بعد on comprend اللي هو من الشخصيات الرئيسية نتاع الفيلم، لانه وراه معناها جل الاحداث اللي صارت كان عنده دخل فيها بصفة مباشره. عجبتني la composition تاع ال personnage en fait، معناها فيه خدمة و surtout محطوط comme il faut في ال contexte نتاعو. يظهر لي الشخصيات الكل في الفيلم محطوطين là où il faut، ما ثماش فيه زايد بالكل الفيلم، معناها كل personnage عطاه اللي مطلوب.